جائزة 10 ملايين اللي يثبت العسل مالتنا مو طبيعي. واليوم يوم طرشي ومخللات السيد، حتى الفاصولية هم صارت طرشي، والعرنوس هم صار طرشي. عندنا انواع خيار مي، هذا خيار ساده، هذا خيار بالنعناع، خيار بالزعتر، هذا خيار محشي، هذا كله عراقي. الشغل مالتي بيدي، هذا خيار الموصل، هذا خيار تعروزي، فد شيء غريب وجديد. هاي الفاصوليا الخضراء، ذاك شغل ما ادري شلون دار. جوز السوري اصلي هذا، هاي الشطه شغلنا، هذا الصاص هم شغلي، هذا الثوم عراقي هم شغلي، خبطه مالتي يعني. كل الزيتون مالتي عراقي، كله عراقي من الموصل. عندي 12 نوع. هذا بميل شلون دار، هذا مال بعشيقه، هذا الاسود يستعملوه شلون مال رجيم، فستاويه السوداء. يا ابو يتوفر عندنا العسل الطبيعي، هذا العسل مكفول وهاي الكفاله مالته. يصير عندنا من زاخو بالبصره. وهذا رقم التوصيل لكل محافظات العراق. الف عافيه. خبل. مكان ديالى بعقوبة التحرير الجاهزة قرب استوديو المسرة.